شو هاد البلاصة عامرة كاملة بيروش دور كاملين كيخدموا 8 السوايع في النهار بحال الطاحونه. شوف هذوك العطاشه تا هما الله يسهل عليهم، تا هما خدامين 8 9 السوايع في النهار. هادو كاملين تخيل معايا الا كانوا كايرين ديك الفلوس كامل اللي كيكيريو بهم البارتما ديالهم كتمشي لهم غير في الخوى الخاوي. علاش هادو ما يفكروش انهم مثلا بحال العطاشه اللي ما عندهمش الوراق ولا CNSS، علاش ما يفكروش انهم يديروا فوكاريب ديال الدولة؟ هاد خدام هاد الموظفين هادو كاملين علاش ما يفكروش انهم يشريو appartement ديالو عوض ما انهم يمشي يدفع في شي قصيرة باش يبان على عباد الله ويبان على ولاد الدرب. يعني حنايا كنوفروا لك des appartements في جديدة غير ب 20 مليون. تخيل معايا 20 مليون تقدر تشري واحد l'appartement اللي قريبه للبحر وفيها جميع المرافق العمومية. déjà الناس تما ساكنين، راه ما بقاوش بزاف ديال les appartements، وبزاف ديال الناس كيسولوني على les appartements باش يشريو، حيت باقي ما طلعناش البيع، باقا سيمانه جوج سيمانات le maximum غادي نبداو البيع ان شاء الله. وبغيتش تكون انت السباق الاول غادي يشري، لانه بزاف ديال الناس intéressés. عقل على مزيان، راه كاينين غير شوية ديال les appartements وبزاف ديال الناس باغيين يشريو. يعني انت خاصك تكون معايا على بال وتبقى متبع معايا في ريلات وفي ستوريات باش نهار نلونسي فيه ان شاء الله تكون انت هو الاول اللي غادي تشري.